باش نزيدو نعملوا تصفيقه على الفريق نتاع اتصالات تونس اللي هو اللي يخدم برشا، وعلى راس العملية هذه هالة عبد الله. باش نبداو باللي فازوا بجائزة 300 دينار. باش نعيط لكم واحد واحد. كما تعرفوا 140 فاز. سي زبير عادل المنفذ هو اللي باش يتفقد اوراقكم وان شاء الله يعطيكم الجائزة نتاعكم. نبداو بالفايزين بالهديه اللي قيمتها 300 دينار واللي تتمثل في اقامه نعاود في نزل. نبداو بسي عبد الوهاب حمدي من تونس. سي عبد الوهاب تفضل. عايشك سيدي، عايشك، مبروك عليك. سي نجيب النجار من تونس موجود؟ سي نجيب، سي نجيب. منيا الروداني. منيا فرحانة؟ فرحانة فرحانة معناتها كما قلت مش كلام كلام كلمة كلمة. تعرف مسهرة مستانسة اسمك يخرج في قرعة هكا؟ لا لا ميساجات ميساجات كما تعرف، مش كيما هكا ما كانت تولي قصته حاجة معناتها تفرح باش يزيد واحد يتسجل باش يجي صحيح في اتصالات تونس. عبد الفتاح الذوادي من سليانة. مبروك عليك خويا، عايشك. احنا نشكروك على الوفاء تاعك وان شاء الله تعطيو اقامه مزيانه وتشيخ مع البنوته والمدام. مبروك عليك. شكري جويني من سليانه. مراد الدخلي من بن عروس. مرحبا سي مراد، مبروك عليك. كلام اليعقوبي من بن عروس. بشير البوكري من بيجا. وربي يبارك فيكم ويعطيكم بالخير والهنا وان شاء الله ربي ينصر تونس. يرحم فمك بالكلمة، يعيشك يعيشك، مبروك عليك. يا تفضل. نور الهدى. وليد غراب من صفاقس. 85 فازوا دينار ونختموا بسي طاهر الدريدي. مبروك عليك سي طاهر، شنو احوالك؟ هاي بيت مبروك. نتعداو للفايزين نفس الجائزة ما قيمتها 400 دينار وهما 45 شخص. مرحبا بكم مع حرفائنا الكرام. حبينا juste نعملوا تذكير على برنامج كلمة مكافأة الحرفاء تابع لاتصالات تونس، وهو يتمثل في مكافأة الحرفاء عن طريق الاستهلاك من خلال الخط الجوال تابع لاتصالات تونس. حبينا juste نفكروا في ال formule تاع ربح النقاط برنامج كلمة اللي هي تتمثل في جمع نقاط 20 نقطة على كل دينار مستهلك أو على كل دينار مدفوع بالفاتورة، والنقاط هذه تنجموا تحولوها برشا كادوات. الكادوات هذه تنجموا تتمتعوا بها ولا تحولوا نقاطكم عن طريق أقرب فضاء تجاري تابع لاتصالات تونس، وإلا تدخلوا على ال site نتاعنا www.tunisitelecom.tn، وإلا تكلموا عن طريق 1298 مصلحة الحرفاء. حابين نفكركم زيد نقولوا اللي النقاط نتاعكم تنجموا تاخذوا بها برشا كادوات، وهي متمثلة في كادوات للاستعمال كيما معناتها بونوس ولا des SMS ولا مكالمات هاتفيه مجانية، وزيد تنجموا تتمتعوا بتخفيض على الفاتورة كيما تنجموا تتمتعوا زيد بكادوات كيما des téléphones ولا des clés 3G ولا حتى des coffrets cadeaux اللي هما يتمثلوا في معناتها بشراكه مع ود اخرين تنجموا تاخذوهم عن طريق اتصالات تونس ال site نتاعنا www.tunisitelecom.tn. وتوا ندخلوا في الليستة نتاع 600 دينار، 10 فايزين اكاهو. الهام الحامدي من سيدي بوزيد. سي احمد مملوك من تونس. مبروك لله. واخيرا ليلى الحمراني من جندوبه. امك هيا بنت، مبروك مبروك. voilà ça y est ربحنا. نتمنى انكم كليتوا حويجه، نتمنى انكم تمتعتوا كيما احنا تمتعنا. نتمنى انه الفريق اللي تراو فيه، فريق اتصالات تونس، اللي يخدم ليل ونهار باش يعمل عمليات كيما هذه باش يدلل ال client ات نتاعو، نتمنى انكم باش تقعدوا اوفياء اتصالات تونس. تصفيقه حارة، تحيا تونس وتحيا اتصالات تونس. هلا عبد الناظر بقي، انا chef de projet du programme de fidélité كلمة التابع لاتصالات تونس. بالمناسبة هذه حبينا نحتفلوا بالعيد ميلاد الثالث لبرنامج كلمة لمكافاه الحرفاء تبع اتصالات تونس، وعملنا لعبه مجانيه، jeu promotionnel sans obligation d'achat. عملنا des tirages au sort على ال clients نتاعنا، ال base clients نتاعنا، والرابحين يتمتعوا بجوائز هي متمثلة في اقامه في نزل صالحه ل 31 ديسمبر 2015. بالمناسبة هذه زاد حبينا نكرموهم ونشكرهم على وفائهم لاتصالات تونس، وزاد نعرفوا بال tourisme national نتاعنا. حبينا تكون مناسبه، يعني حسب الظروف الحالية لتونس الكل، نحاولوا ان ننهضوا بقطاع السياحة ونقولوا اللي تونس مزيانه، تونس حلوه، تونس مازال خير فيها، تونس احنا نحبوا بعضنا ورانا ان شاء الله ورا التوانسة ديما فما توانسه.